هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت بفيديو جديد، فيديو مشترياتي البسيطة، حبيت اوريكم اياها. وراح ابدي وياكم من set القلاصات. طبعا هذا ال set اخذته شفاف، حبيت هيجي شكله على مود من احط بيه عصير او هيجي يطلع حلو شكله. واخذت هماتين بعد هذا ال set مالت القناديل، هم يجي شفاف والقبق مالته فافون يعني، بس حلو شكله، حبيته. هذا يجي set بنات ثلاثي، طبعا من الكبير الى الوسط للصغير. وهنا هماتين اخذته، وكان سعره تقريبا 4000، والقلاصات 3000 كان سعرهم. وهذا تشوفوه بنات من الصغير للكبير، يعني حبيت شكله وما راح استخدمه، هم اوريكم اياهم، العفو. وهنا اخذت دولكة بنات، هاي هماتين اخذتها هيك شفاف وعليها هذا الورد جوري، تصميم كلش حلو، مال مي او مال عصير. هنا هاي الدبابيس اخذتها هماتين تقريبا ب1000، والدولكة يا اما ب3000 يا اما ب2.5 هيك. وهاي المرشة هم اخذتها، احتاجها من امسح الكاونتر او الثلاجة او المراية، يعني احتاجها دايما. وهاي القراريس مالت الحبل الملابس، لان دائما الملابس النواعم تطيح من الحبل. وهاي هيجي صينية حبيت شكلها، هاي سعرها 1000 هماتين، حبيت شكلها صغيرة هم اخذتها، حتى لو احطها بس على الكاونتر، بس يعني كلش شكلها حلو. هاي الصينية هم اخذتها، هاي تقريبا ب2000. وهنا خلصت مشترياتي، انتظروني بالفيديو الجاي.